لو كان بالفعل يخمم في إكرام الميت هو دفنه وإنقاذ ما يمكن إنقاذه. أي دولة أن يقولنا ماهوش أحسن من الأمريكان وماهوش أحسن من تركيا وماهوش أحسن من دول عظمى. يعني المبدأ القانون الدولي ماذا يقول في مثل هكذا حالة؟ إعلان حالة الطوارئ وتوجيه نداء استغاثة دولي، ويترك ويفسح المجالات كلها للمساعدات من كل الدول. عندما تتكاتف الجهود تكون أقل الأضرار، على الأقل شيء نلحقوا بالمصابين ونلحقوا بكذا. هذا الملك ما مسوق حتى الحاجة من شيء. هذا يجيك انت عياشي مكعب مربع الراس اللي نورمالمون ما يكونش في المواقع التواصل الاجتماعي. نورمالمون لو كان بينتوا الوطنيه تاعكم كون راكم ثم تعاونوا في الناس، لاش بالفاس والبالا بامكانيات بسيطه وتروحوا تربشوا على الناس هذو وتجبدوا الجثث من تحت التراب. ماشي تجيو تشكموا لهنا وتقول لي عاش الملك. الملك عنده جزيره في الغابون، الملك الثروه نتاعو 8 مليار دولار، قادر يجبد مليار دولار يعاود ينقذ كل المنكوبين. وين راحت الثروه نتاع الملك؟ راكم تقولوا غير عاش عاش. عايش بكم والله بلا جد مالكم، تربوا وتكبروا شويه، ناس تموت والله لا الرواح هذيك ما بكم انتم يا العياشه. معليش مؤاخذ بالعقيده. نسمعوا المصطفاوي، نظن انه سد المايك ناس ملاح ولا يسينيالي عندي دو. السلام عليكم الإخوان، كيف الأحوال؟ الجزائريين اللي فيهم الإنسانية، الجزائريين اللي مسلمين بحق. أما الناس اللي كيهضروا بديك اللغة ديال استشفاء حوس عليها من المصطفاوي حوس عليها، كي تلقاهم في لايف اطلع قولها لها. السلام عليكم. ما راهيش تتفا ما راهيش ما نشمتوش حنا في الموتى، حنا مسلمين، حنا ماناش بحالكم شمتوا في الشهداء تاع الحرائق وتاع الطيارات. حنا ولاد اصل ولاد فصل، نعرفوا ديننا ونعرفوا تربيتنا. حنا ما نشمتوش في الموتى، قلنا الله يرحمهم والله يشافي الجرحى. حنا ننتقدوا في ربكم هبل السادس هذا اللي راكم تعبدوا فيه. تفضل يا ايناس. اول حاجه احنا ما كنعبدوش الملك باش يكون هو ربنا، احنا ربنا راه حنا عارفين شكون هو. قالها البرلماني، قال لك لا، قال لك ما كانش قدره في الدنيا دي فوق الله سبحانه وتعالى ما عدا جلاله الملك. خليني جاوب البرلماني تاعك، روحي خليني. ثاني حاجه، انا ما عرفتش علاش اللايفات ديالكم كيسولوا على الملك في ظل اننا حنا. والملك علاش حكى معنا في اكثر من خطاب، حكى على الشعب الجزائري. سولتي انت نفسك علاه قلتي في اكثر من خطاب الملك محمد السادس يتكلم مباشره للشعب الجزائري. اخر خطاب تكلم على الجزائر شعبا وحكومه. سالتي نفسك هكا كاش نهار؟ ما سالتيش. هو علاش حنا ما نسيناهش؟ هو كيما يتفكرنا هو في خطابات نتاعو، حنا ثاني رانا نخاطبوا فيه. ايوا قولي له ما تزيدش تهضر. هو الملك في كل خطاباته مراد، الملك تاعو في كل خطاباته اول كلمه يقولها يبدا بها الخطاب هي شعبي العزيز. الان شعبه العزيز راه في مأساة كارثيه تحت الانقاض، كاين اللي راه بدا يتبرى. اين هو هذا الملك باه يخرج اصلا ويعزي شعبه العزيز؟ ما كاش. ما كانش كيفاه دوكا تبني نقاش ولا تستمع مداخله لما اوكي ديجا عنده تشوهات نفسيه. يجي سنايبي يحط لهم واحد الفيديو قديم معلومه اكيد نكمل هذه باك نكمل هذه انه ما يجيو هذوما اللي مسمين نخبه اللي كانوا يسبوا في الشهداء، يسبوا في الاموات، يسبوا في ضحايا وشهداء الحرائق، وصلوا حتى يصوروا اكسيدون اتياداها سنايبي، يجيب اكسيدون تاع تامر استا اللي توفوا فيها اكثر من 23 شخص على ما اظن، ويفتح عليها موضوع ويلقي باللوم على الكرهانات. بعده يجي يحط لهم فيديو تاع وحده اقصى في الحدود ويقول لهم هم يستشفوا في ضحايا الزلزال. يتشبع الشعب المغربي بهذه التفاهات ويتخيل انه كاينين صح لايفات يستشفوا من ما لقاهمش باك. اذا يطلع عندي انا ويقول الكلام هذا ما تقولوش، ما كانش، ما اكزيستيش. انا ما طحتش في لايف يستشفاو، انا النهار الاول من لايف خوتنا ندعيو لهم باحمر. اللي ينتقد السياسه ننتقد احنا السياسه عده سنين على نفس الوتيره. لا تحل ولا تزول. العدو الاوحد للشعب الجزائري والشعب المغربي هو النظام المخزن الخبيث على السواء. عدونا وعدوكم، احنا عندنا الاليات كيفاش غلقنا الحدود وغلقنا مجالنا الجوي. الجزائر دوله مؤسسات واقفه على اجلها، انتم ربي معكم. ننصحوكم نوعيوكم نفهموكم، ما حبيتوش الله غالب. تفضل سي مروان.
والله انا الحاجه اللي حيرتني يا سيدي وهذا استفسار، اليوم القنوات نتاعهم الخاصه والعموميه تروج لفكره على اساس انه الملك رفض اتصال من ماكرون، هكا عنوانها بالبند العريض، يعني نساو الزلزال، نساو الضحايا اللي مازال تستغيث، نساو الناس اللي راهي تتعذب تحت الانقاض، ونساو الموتى اللي راهم قاعدين يتعفنوا تحت الارض، ومركزين الملك رفض مكالمة هاتفية من ماكرون، استحمار ما فوق استحمار. كل شيء شركات في المروك راهم ديال فرنسا، المترو نتاع فرنسا، لوتوروت نتاع فرنسا، الثانويات التعليم فرنسي، شركات الاتصال فرنسية، الشركات الغذائية فرنسية، الاستثمارات كلها فرنسية. الملك عنده قصور في فرنسا، عنده واحد في لوزان، وواحد في لورا، وواحد في نيس، وواحد عنده قصور. الوالده نتاعو عايشه في فرنسا، هو ما يتخطاش من فرنسا، يظل من بار البار في فرنسا، ما كانش بار ما يعرفوش في فرنسا. عنده جزر في الغابون، عنده استثمارات ضخمه جدا من اموال المكعبات هذه، يجيو يروجوا لواحد الاخرى، عوض يتساءلون لماذا المخزن والحكومه المغربيه ترفض المساعدات من عديد الدول في العالم. هذه علامة استفهام كبيرة جدا. أليس هناك يعني محاولة من هذا المخزن يعني السلام عليكم. باش يقضي على العياش هذو نهائيا لتعويضهم عاش بالصهاينة؟ كنتو موتوا في غير ريحي درك، ريحي برك ما كلا تسطر عليك. نورمالمون كي تروحي تربشي ولا تقرا ما لقاش واحد منكم جايه عندي لهنا تكومونطي بطي قودي، فهمت؟ التساؤل لماذا الملك يرفض والحكومة ترفض والمخزن يرفض المساعدات الدولية؟ ما نقولوش الجزائرية، خلينا هما يروجوا انك رفضنا تاع الجزائر، لا، رافضين كاع تاع العالم. قبلتوا ما عدا 5 دول ولا 6 ما عندها حتى خبرة في المجال هذا تاع الانقاذ ولا التدخل السريع. الجزائر ماهيش مسوقه لكم يا المخازنيه ويا العياشه. الجزائر كي دارتها مبدا انساني. عندنا الحمايه المدنيه في كاليفي راهي لو موند، راهي عندها شاره دوليه معروفه عالميا. ماناش بحالكم، احنا بروبوزينا المساعده في وجه الزواوله اللي راه تحت الرياض، ماشي في وجه الملك المخنث ولا العياشه نتاعو. داكور، وتقبلوا ما تقبلوش هذاك الشيء شغلكم، ولكن السؤال لانه مراد السؤال المطروح، هل المخزن يريد القضاء على العياشة لتعويضهم بالصهاينة؟ هذا هو السؤال المطروح، يجاوبون عليه إذا كانوا رجال. بارك الله فيك. وتكلمت هذا النقطة، أنا قلت الهدف الوحيد المراد منه من النظام المخزني أو الملك أولا الأموال، لأن المغرب راه في الحضيض وعنده مديونية يسحق أموال، لهذا أول شيء داروا هو صندوق للمساعدات المادية المال. ثانيا ماذا به هذوك القرى هذوك تمحى كليا للسماح للصهاينة للاستيطان فيها. السلام عليكم. السلام عليكم السلام صحابي. هل ممكن سيدو خويا بغيت نجاوب برك الا كان امكن. وي تفضل مخيخ، ودوك نرجعوا لكم الصحاوي، دوك نجيك صحاوي يدي مداخلتك كامله في عجاله كي يقول علاش الجزائريين كل يسقسيو على الملك اين هو. حنا نعلم بلي هو اللي يمد الاوامر باش يعجلوا في استخراج هذوك الجثث. نحن كمثلا ها مراد يعني يشهد على هذه الحكايه، حنا سكان قسنطينه راه بدأنا نشموا روائح الجثث. ماذا بكم تعجلوا باش تدفنوهم ما تلحقناش الريحه لولايات اخرى. وشكرا. السلام عليكم. تفضل صحابي. وعليكم السلام. شكرا سيدو، شكرا يعني الاخوه المتواجدين في الجست وكذلك الاخوه المتابعين. فقط يعني هذه يعني كارثه، حجم الكارثه بالفعل هو شيء كبير، وعلى كل نحن كمسلمين نترحم على موت جميع المسلمين، ولكن حينما يشاهد الانسان يعني المشاهد المرعبه يعني من نداءات المتضررين، يعني فيه شخص يعني دفن 6 أفراد من عائلته لوحده ويسأل أين هي فرق الإغاثة، لماذا الحكومة يعني ما قدمت لنا الدعم. وفرق الإغاثة هي يعني جميع أنحاء العالم تقدم فرق إغاثة، ولكن للأسف يعني نرى أن الحكومة لم تستقبل إلا 4 فرق، يعني من إسبانيا، واحدة من إسبانيا، واحدة من قطر، واحدة من الإمارات، وواحدة من الولايات المتحدة البريطانية. وهذا للأسف
يعني فرق الإغاثة هي مختصة في جميع المجالات، ولكن المشكل أين هو الهلال الأحمر المغربي؟ لأنه هو الذي يجب في الكوارث. الهلال الأحمر هو الذي يجب أن يقدم النداء ويقدم ما هي المستلزمات وما هي الأولويات، ولكن مغيب للأسف. هذا هو المشكل. يقول لك دولة مؤسسات، والمؤسسة الأولى هي الهلال الأحمر المغربي. لماذا يرفضون المساعدات التقنية من الدول؟ لأنه في أي كارثة طبيعية يجب يعني دراسة نوع الكارثة، يعني من 0 إلى 3 سوايع. والدول المختصة كيف الهلال الأحمر والصليب الأحمر الدولي يعني يدرس حجم يعني الكارثة إلى 6 سوايع من خلال هذه الفرق التقنية، وبعدين مع الهلال الأحمر المغربي يقدمون نداء للعالم يعني حسب الاحتياجات، حسب الدراسات الأولية. الآن مثلا كم من متضرر يحتاج خيم؟ لا نعلم. كم يعني من متضرر يحتاج دم؟ يعني لماذا فقط وزارة الداخلية هي التي تعطي الإحصائيات؟ أين هو الهلال الأحمر المغربي؟ هذا هو للأسف يمنعون الناس المختصة في هذا الجانب يعني، ولم يقدموا يعني بديل، لأنها الكارثة كبيرة. يعني كما قلت لكم الناس تدفن الجثث لوحدها، وهناك موجودة فرق مختصة ويمنع دخولها. هذا هو يعني لماذا هذا. ثانيا أنا أقول يعني للملك مفيدة يا صديقي، أريد جملة مفيدة منك. نعم. أسمع حتى لا تقاطع. هذا الكلام مهم. اسمع الكلام يحكي لك حاجة عقلانية. لا تقاطع. المهم الملك يقول لك الشعبي العزيز. يا محمد السادس، شعبك العزيز التي تقول في الخطابات أنه عزيز عليك، أين أنت من المرضى الموجودين في المستشفيات؟ هل زرتهم؟ أين أنت من المتضررين؟ كلامه بالدفن. هل زرت المتضررين؟ هل زرت المنازل المتضررة المنكوبة؟ لا. ماذا فعلت؟ قمت بإنشاء حساب بنكي من أجل المساعدات، وهذه المساعدات نعلم أنها ستبرر، أنها ستبني المساكن وكذا وكذا، والمستفيد منها هو الشرائك العقارات لأخنوش والشرائك المقاولات الملكية هي التي تستفيد للأسف. هذا هو المشكل. رأينا صندوق كورونا ماذا فعل به؟ يعني تم جمع التبرعات صحاوي. بارك الله فيك خويا، باش ما تكونش إطالة بك في المداخلات. نسمعوا البيت الكبير. السلام عليكم خوتي العزاز كامل. السلام عليكم خوتي العزاز كامل. شكرا للاستضافه اخويا سيدو، الله يحفظك. والله يعجبني كلام الاخ قبيله اللي كان يهضر عدنان ولا ما على باليش ولا من اللايف يعني سيدو، ولا يعني لا اين هو الملك يعني من هذه المشاكل. يا اخي انا راح نعطيكم تحليل خفيف واش راهو صاري في القصر الملكي، ولا عدم تقبل اي دوله ولا تقبل اي مساعدات اللي راح دارتها الدولة المغربية. هو صراحة روحوا دابا ليبيا شوفوا راه محتاجة المساعدة. شكرا ديال المغرب باش دفنوا إكرام الميت فناش راه مرض هادو حيت ما قبلناش المساعدات منكم، بقى فيكم الحال ولا. وفرنسا ورفضنا المساعدة ديالها. فرنسا إلا هي دولة عظمى عليك يا أخي، ما تقبلش من الجزائر، فقط أعلن حالة الطوارئ، خلي الدول الأخرى تجي وقول الجزائر ما يسحقوكمش معليش. المهم بينوا رواحكم. عطانا نقطة نظام. لا نقطة نظام الله يستر. إكرام الميت دفنا جيب جد عطانا نقطة نظام. عاد تكلم على المغرب ليه ولاد نظموا الحوار معلم. اختي نحكي لك عن التاريخ نتاع المغرب من عهد جد السلاطين حتى لدرك. نحكي لك ما كاش مشكل، ولكن راح نعطي مداخله. انت ما عندك تاريخ صاحبي. لا عندي تاريخ تاعكم يا صديقي. الجزائر يا اخي، الجزائر كبيره عليكم يا صديقي. عرف تاريخنا وما عرف تاريخ. سد المايك تاعك، سد المايك سد المايك تاعك، سد المايك والله بطل تكفر مع الزربيه. هابط سد المايك خليه يهضر. والله قال لك بعد تهبط سيطة بارك الله. والله شوف التقارير يعني راهي تقول اللي قاطع هبط واللي يسب هبط، اللي ما يحترمكش ما تحترموش. هبط تحت كفر مع العياشه اللي كيما. تفضل البيت كبير، تفضل.
ربي يحفظك يا مراد، ربي يسترك ان شاء الله. ربي شوف يعني هي صارت يعني صراع هو كبسوا عنده. شويه خاوتنا، كبسوا شويه، ربي يحفظكم، كبسوا شويه سينيال راه قاوي. الدخان برك اللايف واش ما سينيال واش الدخان تاعك الله يسرك. شوف هو صرا بعد يومين بعد الزلزال صرا صراع داخل القصر الملكي بين هيئتين، يعني بين جهتين. جهه تقبلت انه تفتح المجال الجوي للدول الاخرى لتتدخل بالمساعدات، وجهه طرف الثانيه هي عدم تقبل المساعدات. وهذا خبر اكيد، يعني خبر اكيد، وين وصلوا حتى في صراع وضرب بالرصاص يعني داخل في القصر الملكي، وعدم حضور مالكهم. هذا مالكهم عمي موح ستة. يا أخي المحترم، المغرب ليس له سلطة ذاتية داخل القصر الملكي للاحتواء الشعب المغربي. يعني السلطة الحاكمة لحد الآن داخل القصر الملكي ليس بالمغربيين، ليس بالمغربيين الأصل يا أخي، وليس بالملك. حتى الملك لا سلطة له. والله حسبتها الهضره عند السلام عليكم. كمل بيت الكبير كمل. كوبالي المايك، كي كوبالي المايك ما بغيتش نفتح حتى تعطيوني الاوكي. معليش خويا. ياسمينة غطي المايك تاعك، غطي المايك يا ياسمينة. والله انا اسمع يعني هذا عندك انت. لا معليش خويا العزيز معليش، والله عجبتني هذا وين حكمته، يعني الصوت منه هو صوت مراد. يعني عجبتني الهضره تاعو قبيله كي قال اين هو الملك. الملك يعني يا اخي يعني احنا نحكيو بتقارير، يعني انا من شويه تحفظ العمل ما نحبش نحكي بتقارير، يعني نحكي بتقارير سياسيه داخليه القصر الملكي. هو صراع راه صاري في الشعب اليوم، يعني اكثر من 1600 قتيل، ولا دوله اليوم تقبلتها. يعني المغرب تقبلت اي دوله ما عدا 4 دول وبمساعدات امكانيات قليله، يعني في الكوارث الطبيعيه يعني كاين بند في الدوله يعني تقبل اي دوله تدخل تساعد، يعني ولو بالقليل كما قال خونا مراد قبيله، حتى بالبالا والفاس. اليوم المغرب القرار اللي دارته عدم تقبل الدول للمساعدات، من بينهم ضمن الجزائر، من ضمنهم الجزائر. والجزائر كانت مستعده باش تروح تساعد يعني في الكوارث الطبيعيه هذه اللي راهي صاريه، يعني راهي تصرى في اي دوله. والله يرحم من مات، يعني احنا ما احناش نستشفاو كما راهم يديروا هما في المواقع التواصل. يعني هما بقى لهم السبيل الوحيد المواقع التواصل الاجتماعي، من بينهم التيك توك. هذا اذا كان في الجهاد هما الاولين، اذا كان في الاستقلاليه هما الاولين، اذا كان في الرجله هما الاولين. عندهم غير الموقع التواصل الاجتماعي اللي وين يفرغ قلبه وين يهدر، يعني لانه الواقع صعيب بزاف. اليوم رانا نشوفه في الواقع يعني اكثر من 1600 قتيل، وما زالت الضحايا وما زالت الكوارث. يعني لو كان نزيدوا يجبدوا مخوفيه اعظم اللي راهو تحت، وما تقبلتش اي دوله تدخلها. يعني يا اخي انا اعطيتكم مصدر رئيسي، راهو صراع داخل القصر الملكي، جهه رافضه وجهه قابله انه تتقبل الدول تدخل، ومن بينهم الجزائر، وجهه رافضه تتقبل اي الدول. يعني راح نعطيكم الحكم، يعني الحكم ماهوش عند موح ستة، وموح ستة راه ماهوش متواجد لحد الان في المغرب. يعني واش راح نقول لكم خوتي، الله يرحم اللي من مات، وتحية الجزائر، وليكم الكلمه، ونبقى نسمعكم كل ما مداخله ولا في الاكمل نهضر لكم، ما كاينش مشكل. بارك الله السلام فيك. عليكم. بارك الله فيك. وعليكم السلام ورحمه الله. أعطي الكلمة لياسمينة هذه. تفضلي. وي حتى نحن نمد كلمه ياسمينه ونزيدو داكوغ. وماريا واللي كيديوهم يهبطوا. تفضلي داكوغ. ياسمين. السلام عليكم. وعليكم السلام. سلام. اول نقطه كنهضر مع سيدو صاحب اللايف، بما انك كديريجي واحد الموضوع على المغرب، من فضلك منين يطلعوا المغاربه اعطيهم الوقت انهم يجاوبوا على راسهم، ما تبقاش غير يهضر 2 كلمات طيحوا تهبطوا.
بما انكم كتهضروا على لا كانوا كيجاوبوا بما انهم تتهضر على المغرب خاصهم اوبليجي يطلعوا يهضروا على المغرب حتى هما لحقاش راه بلادهم. انت مروكيه عطيناك اللي يسب نهبطوه ما كانش. راني كنهضر مع سيدو صاحب اللايف، حتى واحد ما يهضر معايا، كنهضر مع صاحب اللايف من فضلكم. راح نجاوب في بلاصتكم اللايف لانه لايف جزائري، الجزائريين بصفه عامه اصحاب اللايف، هذه باش ديرها مليح في بالك. معليش مائية أنا حنجاوبك ياسمينة. دوكا أنا طرح موضوع سياسي بحت. أين هم الساسة المغاربة من الأزمة؟ يطلع واحد يرجعني أنا 700 سنة للور، يستشفاو ما يستشفاو الجزائريين ما الجزائريين، روح اللايفات هذوكا شفت كاين لايفات كيما هكا روح ليهم وطلع دير مداخلة، والأحسن أنك ديرها في اللايفات تاع المراكبة. هذا هو الموضوع تاعهم. دوموندي غاست اطلع واحكي وقول الجزائريين ويستشفاو ويغنيو ويزغرتوا، شفتوهم غير انتم. ومع العلم نعلم علم اليقين، كاين حالات صح قليله ولكن نعلم علم اليقين انها مسجله وحتتبث بعد 5 سنين لقدام وهم يقولوا الجزائريين استشفاو في ضحايا الزلزال. لا انا لا اللايفات اللي طلعتهم لمده 3 أيام سمعت كلمه واحده تهكميه على ضحايا الزلزال. ما تبرر حتى يعاودوا راسهم شفنا العجب والمنكر. كمل الموضوع تاعك كمل. فوالا اذا موضوعنا السياسي بحت، وهو دابا كنتكلموا على الملك بصفه خاصه وباقي اعضاء الحكومه بصفه عامه، من اخ النوش محب الاضواء محب الكاميرات قبل ما يكون رئيس حكومه وفجاه اختفى في عز الازمه. انا نتكلم على زلزال كارثي مس كثير من المدن المغربيه، باش رئيس الحكومه ما يخرجش هذا عجب العجاب. اتفضل. راه الكلمه ليا سيدو. وي تفضلي. لا عندك كلمه ما عندكش حاجه. داكوغ. بالنسبه لاي حاجه كتوقع عندنا في المغرب، سؤال لكم الجزائريين، علاش كتشدوا ديما اقبح ما فيها وكتهضروا عليه؟ ما كتشوفوش الايجابيات، كتشوفوا غير السلبيات. بما ان زلزال وقع، راه ملي كيوقع زلزال يعني راه طاحت وقعت كارثه، هبطوا الجبال، مشات البنيه التحتيه، مشاو الطرقات، كي غادي يوصلوا راه تيديروا البوسيبل ديالهم باش يوصلوا عند الناس كامل، سواء كانت الوزراء سواء كانوا حتى الناس المؤثرين المغاربه. كنتمنى عليكم ان كل واحد فيكم يدخل يكتب في اليوتيوب يشوف شنو المغاربه داروا. هذه غير بوحديتها عندها حكايه غيفتخروا بها المغاربه 1000 عام قدام. شنو داروا غير المغاربه لبعضياتهم بلا ما نتسناو. انا كنقول لك دخل وكتب في اليوتيوب غادي يجاوبك. كحاجه ما كتحبها كحاجه. سمحوا لي الهروب من السؤال يا اختي، الهروب من السؤال جاوبي على قد السؤال. لماذا وزير الحكومه تاعكم لم يظهر؟ لماذا يبقى علامه استفهام مطروح؟ يعني جاوبي على قد السؤال يا اختي العزيزه، ولكن كل الاحترام والتقدير. يا سيدي راكم شفتوا بان الملك اجتمع بهم كاملين وعطاهم التعليمات شنو غادي يديروا، وراكم شفتوا الطيارات اللي وصلوا، راك شفتوا كيفاش ما ظهر. شنو بغيتي يخرج زعما شنو يقول؟ ما فهمتش انا شنو غيخرج يقول في هذه الكارثه العظمى. يزور المرضى في هنا الكلام ما عنده حتى فائده. هنا خاص العمل هو اللي كيقول، ماشي الكلام. هما الكلام ما عنده ما يقول. اذا كان الشعب عزيزا عليه يزوروا في المستشفى، يزوروا في المستشفيات. السلام عليكم. انا نجاوبكم. احنا ملي كنبغيو نديروا دقيقه اختي نسمعوا الاخت من فضلك. مازلنا ما سمعناش مائية، ما سمعناش سيادات ارجعنا. داكوغ. انا اخر كلمه وغادي نهبط من فضلكم. انا تنترحم على الشهداء ديال الزلزال ديال المغرب، تنقول الله يرحمهم، الله يجد عليه الرحمات على كل واحد، والله يصبر الاهالي ديالهم. وان شاء الله يا ربي تكون هذه اخر الاحزان، وما كنتمناوها حتى لشي دوله، سواء كنتوا نتوما ولا اي دوله في العالم، انها تطيح في هذا الشيء اللي طحنا فيه. كنتمناو الخير للناس جميعا، والسلام عليكم. وعليكم السلام يا سيدي. اول شيء السلام عليكم. لا يدي وقتك جبروت امرأة، احنا رانا قدامك، راه كاين 3 ولا 4 قدامك، يوصل وقتك اهضري. تفضلي مائية، تفضلي باش نضوء الكاست.
باش نضوء اوكي المايك. راح نقول لك المثال البسيط، يعني هذا اللي راني حطيتها انا، هذه كبرها من فضلك سيدو. هذا المثال، الدعوه اللي كانت قبل كانوا يتمنوا لنا حتى انهم قال لك اللهم ارزق ارض الجزائر حنا ارض الكافرين، ربي يعطينا الزلزال. شوف كل دعوه على راس مولاها الذوب، هذه رقم واحد. رقم اثنين، انا ما ننساش نهار اللي طاحت الطياره تاع بوفاريك، اول ناس كانوا من اللي استشفاو هما. انا ما ننساش نهار الحرائق تاع تيزي وزو، قال لك انا نشمو فيه ريحه الشواء. انا ما ننساش نهار اللي كان يسبوا لي في الشهداء. انا ما ننسى حتى حاجه، والتاريخ يثبت خيانة المروكيين لينا حنا. لايف يا ولاد القحاب، جدكم من فرنسا طاين على الزمن بوكم، هبطينا الجد بابا. هذه تربية الملوك، هذه تربية الملوك. كملي هذه استضافه تعقب برك على هذه الكلبه هذه اللي سبت. احنا مو عندنا جماجم، وجماجم تدل على اشراف الرجال والتاريخ. ما تجاوبش بيت كبير والله ما تجاوبش. دقيقه عمي بيت الكبير، تديري بيوت جبروت امراه ولا واش اسمك انت. انا ما ننساش، انا من حقي باش تكون عندي ردة فعل، لانه الفعل كان منهم هما. البارح انا اليوم الصباح برك انا نقول البارح قلت الله يرحم طلها، قلت لك الله يحرق الجماجم تاعكم، كيفاه تقول لي ما تستشفاش وما تهضريش. شوفوا انا من منبري هذا واسمي انا، باسمي انا يا شكون يقول لي ما تهبطيش للمستوى؟ شكون؟ خليني انا حرة. لا ما تقوليش ما تهبطيش للمستوى، هذا ردة فعلي انا، مانيش نهضر على ردة فعل الناس. انا بالنسبه لي الله يحرقكم كومبلي ان شاء الله، يجيب لكم بركان، لانه التاريخ يثبت انكم انتم خاينين وظالين تقعدوا خاينين طول حياتكم. اللي كيفاه انت يا مراد يجيب لك دانيسوس قدامك. بنتي مسلمونه بطلتي، لا عاد واحد خرا ما نوليش كل خراوات يا سيدي، كل واحد يجيب ذو اصله وتربيته. وانا نصحتك وانت اصلا ما تدخلوش في الفقره تاعي، معليش خلوني نهضر انا حتى نكمل، لاني ما تدخلت فيها حتى انسان. خلاص فوتي على ربي باش عليا انت ثاني خذوك من التاريخ، سكتي عليا والله العظيم.